جيش جمال، كيفكم؟ كيف صحتكم؟ شو اخباركم؟ اليوم رجعنا لكم بفيديو جديد، هو رد فعلي عن مقاطع التيك توك انا، وراح قديش حقيمهم من 1 ل100، فكونوا معنا وترقبوا الفيديو للاخير. بتمنى الكل يتابعه ويعطيني رايه بالتعليقات وبالكومنتات شو بيصير، وبتمنى من الكل يشترك بالقناة لانه بيفيدني اشتراككم، واعطوني رايكم بالتعليقات لانه اليوم رح نعمل رد فيديو على فيديوهاتي انا. شفت الكل عم بيحكي عن على الفيديوهات، والكل عم يرد على التيك توك، رد فعل على التيك توك، فانا اليوم جاي لحتى رد فيه على الفيديو على التيك توك، وكثير حلو، فخليكم معنا وترقبوا الفيديو للاخير. يلا جيش جمال، خلينا نعطي راينا بالفيديوهات ونشوف شو رح يصير معانا. وهن رح يطلعوا هون الفيديوهات، رح يطلعوا هون، وخلينا نحن نعطي راينا بالفيديو شو عم بيصير. okay، رح نعطي الفيديوهات، رح تكون هون. خلينا نشوف. تعبنا فيه عن جد، تعبنا فيه، بس كان عن جد كثير wow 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 wow، بحبه كثير الفيديو، حبيته كثير، وضرب يعني عند اصحابي وضرب عندي بصراحة، بس عندهم اكثر. يلا جد بتجي بقيمة 20%، ايه لانه في فيديوهات احسن واهم بصراحة، بعطيه 20%. خلينا نروح للفيديو الثاني. هاي المشوي ال track، هي طلعت الغنية تركية طبعا، يعني مثل شلون غنية يلا نحن جينا يلا بينا، فهي هيك الغنية. فبصراحة أول شي الدفشة ما كانت ظابطة، يعني الكل ما شافوا اللي ظبط الدفشة مو ظابطة بصراحة، بس ماشي حاله، فبعطيه 10% أو 8% أو 7، 8، 8، خليه على 8. فهيك بقيمة للفيديو لأنه في أحسن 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 منه بكثير بصراحة. خلينا نروح للمقطع الثالث، يلا حبايب قلبي. ها يا القبيلة احنا اللي قاعد نمشيها. خبطة على راسه، يعني مثلا اجى عم يسلم وانا شخص ماني رايق للسلام ابدا، فاجى وما سلم علي، وما قصدي ماني رايق للمزح طبعا، واجى مزح معي وما كنت رايق بوقتها، فاكل الخبطة طلعت من نصيبه. فهيك بتفسر الغنية. فقديش بقيمة؟ بقيمة من 25، 20، 25، هيك شيء طبعا تقريبا. خلينا نروح للفيديو الرابع. Todo el mundo está en su viajillo en la disco fincao y la madre que no diga que yo aquí le he montao. Raca, taca, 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 raca. صراحة كثير حلو، كثير اقتنعت فيه بوقتها وقت عملته أول ما عملته، يعني هون أنا بدايتي باليوتيوب، فاقتنعت فيه كثير كثير بصراحة، وعملناه وطلع كثير حلو ونجح، فبقيمه بعطيه 30%. فأنتم اكتبوا لنا تعليقات قديش بنقيمهم 100%. okay، خلينا نروح للمقطع الخامس. المقطع الخامس بصراحة كثير wow، هذا أنا وابن خالي، بس كثير حلو، كثير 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 حلو بصراحة. أنا وابن خالي، وكثير بصراحة حبيته، حبيت حبيت كثير حبيت، فعن جد كثير حلو. هذا بعطيه 50%، هو مو كثير wow، بس أنا لأنه أول ما بلشت في بدايات اليوتيوب طبعا أنا وابن خالي يعني فيك تقولوا best friend حي، يعني كثير بحبه بصراحة. خلينا نروح على المقطع الأخير يلي هو هداني رفيق أحمد داني، كثير بحبه وبوجه له تحية. وارفع راسك يا عيني لأنك مخاويني عند الشدة والفزعة. شكرا لك أحمد داني على هذا المقطع، وبتشكرك كثير من كل قلبي، وبحبك كثير حبيب قلبي. ولهون اليوم صرنا بنهاية ولهون صرنا نهاية المقطع حبايب قلبي، وبتمنى من الكل يشترك بالقناة ويحط subscribe وتعليق كثير مهم، وقد خلينا نوصل هذا الترند هذا الفيديو. بتمنى من الكل، بحبكم، ما تنسوا الاشتراك بالقناة.